مساء الخير. طبعا كلنا جربنا البرنامج الانستنت دوكيومنت وشفنا المشكلة اللي واجهتنا. للي ما عرف او انه اللي نظام الويندوز مالته يعني هذا الجديد، فنروح على قائمة ستارت، نكتب بالسيرش language اللي هي اول اختيار ظهر لنا language setting، نضغط عليها راح تطلع لنا هاي الاختيارات. وين نروح؟ نروح على date time and regional formatting، نضغط عليها راح تشوفون انه هنا ال country of region Iraq، الفورمات language الكاينت هو Iraq Arabic. نرجع نضغط على هذا ال additional date time and regional setting، راح تظهر لنا هذه الشاشة. نختار region، نضغط عليها، راح تروحون على administrative change system location. مثل ما قال زميلنا محمد انه system location ممكن ياخذ default United States. هذا انا ما كنت اعرفه، يعني ما دخلت عليه صراحة، ما عندي كلش معلومات بالحاسبات، فالداعي تفعلوها. حسب ما فهمت من الاستاذ احمد انه ممكن تحول لي كل القوائم الى اللغة العربية، فقط تغيرون Arabic Iraq ونقول له اوكي. راح يطلب من عندكم طبعا، لان انا مغيرتها وسويت ريستارت، بعد ما تختارون هذا الاختيار راح يقول لكم ريستارت، ترستون الحاسبة، تضغطون اوكي ونطلع نرجع نشغل البرنامج الانستنت دوكيومنت. انا مسويه طبعا زون، راح اشيلها وقدامكم راح اسوي زون جديده. بس هذه راح نلغيها، نيو زون، حنقول له اوكي. انا راح اختار موسي، راح اختار فايل من شغلي اللي هو ممكن مراسلات، نختار اوكي وراح اقول له اوكي. The zone has been successfully updated. اوكي ننطي اوكي. نجي perfume search. راح نكتب، احنا كانت المشكلة وين؟ انه الكلمة العربي ما ياخذها، فهسه راح اكتب، لان انا اعرف شنو اللي مشتغلته بالفايلات. هنا معناته ماكو مراسلات لهاي الشركة، اختار كلمة ثانية، ظهرت لي المراسلات اللي اني مستخدمتها ويا هذا الكود او هاي الكلمة اللي هي الكيورد. نفس الشيء نرجع بالانجليزي، نكتب كلمة وننطي سيرش، ظهرت لي الكلمات مضبوطة العربية، مو ربش، مكتوبة صحيحة، وبنفس الوقت طلع لي الكلمات اللي هي المارين اني اللي طلبتها، الشيء اللي يخص القسم الفني البحري طبعا اللي يخص شغلنا. اتمنى يكون فاتكم الشرح، والفضل طبعا يعود الاستاذ احمد والزميلنا محمد اللي يعني نطانا قلول هذا الموضوع، وشكرا.